خويا انا جيت في سريع، موتير 450. اسبانيا مليحه، الالمان فيها دراهم وحنينه. الرجاء البيضاوي. رجاء الجمهور ديالها واعر. شي عنده جمهور خويا. كلشي طلع الغربة بالحق، ما يبقاش ما يضيعش وقته في الاسبان شي حاجه. ياك احرقنا ياك خويا، كلمة تونسيه. كاع اللي شي حراك تكون عندك حرفه، ما عندكش حرفه وبغيتي تجي حراك بلا ما تبقى في بلادك. بس دراري من الخدمة من العمل جاتني واحد الفكره، شحال انا غابر لكم في اليوتيوب، قلت باش نرجع لكم شي حاجه. المهم اي واحد شاف هذا الفيديو هذا في كومونتيرات خلي لي انستغرام ديالك، شروط ساهلين. بغيت تعمل لي abonner في انستغرام، اللي هذا هو الانستغرام ديالي تبارك الله. ما بغيتش ماشي شرط من الشروط، خلي غير انستغرام ديالك وغادي نهز واحد الفيديو نصيفط له 200 درهم. غادي نعمل دابا في 5 فيديوهات اللي ماجي ان شاء الله. اي فيديو حطيته حطوا لي الانستغرامات ديالكم مع شي commentaire كيف ما كان، غادي نصيفط لك message وغادي نصيفط لك 200 درهم. واحد غنهز واحد من ال commentaire، هادشي هذا ما عليا، هذا جودي لكم اخوتي. 200 درهم قليله ولكن المهم احسن من والو. وبالنسبة للناس اللي عايشين هنايا في اوروبا وكيبغيو يصيفطوا فلوس المغرب، عندي l'application اللي هي واعرة اللي كنصيفط منها انا شخصيا، اللي هي هادي Sendwave. اي واحد سجل في l'application بغى يصيفط فلوس المغرب كيستعمل code promo اللي هو الزياني، يعني اول مرة غتصيفط كتزيدي 10 اورو فابور، يعني صيفطتي 100 اورو كتوصل 110، صيفطتي 10 كتوصل 20. كتخلص بالبنكه، carte Mastercard، Visa card اللي كان، و le taux الاورو دائما طالع وفابور ما كتخلص عليها والو. les applications قبل كانوا كيخلصوا عليهم، دابا لا. المهم هذا شو داير لكم وتهلاو في راسكم بزاف. Hallo guten Tag، السلام عليكم ورحمة الله خوتي ديالي، كيف نتوما؟ مزيانين؟ كلشي مزيان؟ الامور هانيه. اليوم معنا واحد الاخ تلاقينا هنايا في كول. الاسم ديالك الخاو ديالي؟ عبد الرحمن. عبد الرحمن متشرفين. شنو مدينة اخي عبد الرحمن؟ شنو من دولة؟ من تيارت. Algérie. تحياتي ناس الجزائر. تحياتي تيارت المانيا. الله يحفظك خويا عبد الرحمن. عاودنا خاو كيف جيتي لالمانيا؟ خويا انا جيت في سريع، موتير 450، درت جوج سوايع في الماء. يعني فوقاش هادشي وقع؟ شمن عام جيتي المانيا؟ هذا العام جيت في فيفري. هذا العام عندي قريب 6 شهور. كيف جاتك المانيا اخي؟ يعني كتنس يعني مناسبة لواحد اللي بلا اوراق ولا؟ مليحة المانيا مليحة، par rapport فرنسا اسبانيا مليحة. الالمان فيها دراهم وحنينه، شو هنايا تاكل تشرب تلبس ما خصك والو خويا، فهمني؟ دابا ما نكذبوش على رواحنا. شي من ناحية الاوراق صعيبة شوية. تو زهرك داوي الخير خويا. بالنسبة شي واحد الا كان مثلا باغي يجي لالمانيا شنو تنصحو؟ يجيب معاه شي ديبلوم ويجيب معاه شي حرفه؟ شنو الحاجة اللي ندمتي عليها مثلا ما جبتيهاش معاك انت؟ انا خويا انا دوك عندي ديبلوم، شي دوك خدمة هنايا قابضينها السواره والاتراك، راك فاهمني؟ شغل يخدموا غير بعضهم، يعني يكون عندك réseau مع السواره ولا بتخدم في au noir. انا خدمة صعبة مش كيما فرنسا شوية، راك فاهم؟ شي شغل دير l'asile normal، كيما انا mineur هنايا قاسية زعما. تفكرت تبقى هنايا اخي صلاح مع الوقت ولا تبدل الدولة؟ والله في هذه نكذب عليك خويا، راك فاهم؟ ما تعرفش المكتوب كاع وين غادي يخي. شنو مخبى عليك ياك؟ والله ما تعرف المكتوب كاع شي بدا يسنى. والحمد لله يعني ما ندمتش على القرار اللي اتخذتي لاوروبا. لا لا باين اخويا. خويا l'Europe بالتالي معيشة شابه اخويا، راك فاهم؟ فرق كبير بين البلاد. باينة واش جاب. انا صاحبي شغل ساكن في واحد الولاية اللي شوية جاية في الوسط، فاهمني؟ فهمتك. شوية شغل الضيق، فاهم؟ بالنسبة هنايا خاي صلاح عندك صحابك المغاربة ولا غير les Algériens؟ لا صحابنا هنايا المغاربة التوانسة الليبيين كاع صحابنا وكاع خاوتنا كاع خوا خوا خويا. الله يحفظك. هادي اللي كنشرح لكم اخوتي، يعني شوف هو واحد كيكون مدوز غربه جزائري كيكون معاشر مع مغربي، خاطي هذيك الفيسبوك الانسان اللي ما عرفو ولا كيهضر، كتجي هنايا كتوليو كنوليو انسان واحد ولا خاي صلاح؟ لا باينة اخويا، ما يعني ما كانش فرق، ما كان يا مغاربة مع الجزائرية قاعدين، ما كان عنصرية، ما كان والو خويا كاع. اما يجوا هنايا مغاربة يقعدوا معنا صحابنا، كاين الرياف كازاوا كاع صحابنا في الحق خوتنا. شنو الفريق كتعرف في الكره في المغرب اخي صلاح اللي كتشجعو؟ الرجاء البيضاوي. الرجاء البيضاوي الجمهور ديالها واعر. شي عنده جمهور خويا، جمهور. هادشي اللي كنشوفوك انا في شي كتاب. مرحبا خويا الله يعزك. بانوف ديالنا هنايا. سولني نجاوبك انا. سعد من كازا، عشيري برنوسي جرين بويز. تحياتي الناس. شحال عندك في الغربة اخي سعد؟ انا 5 سنين دابا. تبارك الله ما شاء الله. انت ماشي من راسك اخي؟ انا اكادير. تحياتي الناس ديال اكادير. امازيغ. الله يحفظك. شحال قلتي عندك في الغربة؟ 5 سنين. 5 سنين اخويا. ماشي نصيحة تعطيني الدراري اللي ماشي الغربة هذا العام هذا ولا العام اللي ماشي؟ شوف كلشي طلع الغربة بالحق، ما يبقاش ما يضيعش وقته في الاسبان شي حاجة. جي لالمان قرا اللغة ودير Ausbildung تاخذ وراق صح. شوف هنا كاين stress، كاين صداع، كاين contrôle، كآبه وكاين فلوس. فيها دراهم، فيها دراهم. الالمان كاين دراهم خويا، كاين دراهم كاين فلوس. هضر اخي اكادير قلنا شي حاجة. النصيحة لا نعطي الشباب ملي طلعوا للغربه حيدوا عليكم البلية اخوتي. والمخدرات خدامين، اللي بغى يصوفي الوالدة والحنانه يحيد عليه المخدرات. وتحية لكاع الدراري في البلاد، مرحبا بكم اخوتي. نسولك اخي اكاديري، نسولكم واحد واحد، واش ندمتي حيت جيتي لالمانيا؟ ولا قول الصراحة. لا ما ندمتيش، يعني كون رجع بك الزمن اللور تعاود؟ نعاود. انت اخي كازاوي؟ هي ندمت وما ندمتش. بحال زعما قرب الميكروفون اخي كازاوي. انت خويا كون ما جيتش عارف باللي الالمان فهمتي صعيبة، الا ما شديتيش الطريق jamais تاخذ الوراق. فهمتك. وكنت عارف اش كتعطي الوراق هكا غنجي ما ندير حتى غلط، انا غنجي غنقرا اللغة غنخدم، ما ندير لا مشكلة ما نضارب ما ندير شي حاجة اخرى. فهمتك اخوتي. هذا تونسي، هذا تونسي. واش تونسي؟ انا عندي عشيري تونسي. جاوب يا خويا. الشحموطي. والله احكي لنا خويا، شحال عندك في الغربة اخي؟ عندي عامين. عامين تبارك الله. شمن مدينة في تونس؟ تونس العاصمة سيدي حسين. عادي الناس ديال العاصمة وتحسين الناس ديال تونس. سيدي حسين. قول لي اخي التونسي، واش ندمتي حيت جيتي لالمانيا ولا ما ندمتيش؟ لا ما ندمتش اخويا. عطي شي نصيحة للشباب اللي ماشي المانيا. normal كلام زايد. قول اللي بغيتي. ياك احرقنا ياك خويا. يعني كلمة تونسية. خويا من الاخر. واخويا خويا ديك البلاد. يجيب احسن، يجي مع شي حرفه، شي حلاقه، شي ميكانيك من الاحسن. واخويا تجيب 200 هنا تقدر تخدم النهار الاول. وانت كتفكر دابا جو غنسولكم واحد السؤال الدراري، واحد واش كتفكر تزوج مغربية ولا المانية وعلاش؟ كنفضل المغربية خوا ديالي. خلقانه. انا خويا الالمانية ما تحسينيش عليها الا بغيت ربي. لا خلي خلقانه عندها، اللي خلقانه خويا كيعرفوها الشراب l'alcool. انا من واحد الناس اللي كيبغي حجبه، فهمتيني، عندي mentalité في شكال. ماشي ديك شغل فاني خويا. شوف اسمعني، هي كيسيبوك بلا رواقي راك فاهمني، شغل تعبط فيك كيما نقولوا حنا، راك فاهمني، تولي حتى المراة وهي الراجل. فهمت فاهمني. اللهم كيما نقولوا حنايا ديها قاوريه وصراحة خويا راك فاهمني. ولا كاين انسان اللي بيتزوج ساعة على ريصانهم. واحد حاجة باش ربي ما كتبش. واحد حاجة عنده الصح كيقول لك، هي مثلا كتلقى شي مغربية اللي عندها اللي خلقها هنا، نهار دابز معاها ولا تبقى على شي حاجة تعايرك بالوراق، تقول لك انا درت لك الوراق، انا عملت لك، انا فعلت لك. الالمانية الاوروبية لا، يعني تزوجت بك دابزتي معاها ما عمرك كتجبد لك موضوع الوراق. موضوع الوراق كيبقى موضوع ثانوي. كاينه ولا ما كايناش؟ هنا في الالمان الميكروفون كاع ال nationalités كيعجبهم مغاربة جزائرية شوانسه، الا ديالنا كتلقى معاهم مشكلة. حنا message وقطع. تحية خوتنا في فلسطين اللي يدير لهم شي تاويل ديال الخير. امين امين. واش الالمان فيه وفيه، فهمتيني؟ الا لقيتي شي وحده زعما كيفاش نقولوا لا، يعني تقبل عليك كيما انت الوضعية ديالك، تقبل عليك كيف ما انت OK. اما لما كانت ما تزوج لا بنت البلاد لا المانيا، يعني الواحد vrai ياخذ الوقت ديالو ويشوف. حيت صعيب هنايا عاوتاني كيفاش كيديروا Erziehung اصاحبي، كيفاش كيربيو بنادم وداك الشيء مشكلة. يعني خصك ولا المانيا خاصها تخرج نهار السبت والجمعة والحد ديالها، خاص تخليهم عندها صاحبها عندها عنك، خاصها هكا. الثقافة ديالنا لا ماشي بحال هكا. خويا التونسي قول شنو تقول انت، تزوج ديال التونسية المغربية؟ لا عندي المانية خويا. المانية بنت بلادي كنخليها كتكمل تقرا ما نديهاش. مستحيل ومستحيل نديها تونسية. عربية ما نديهاش. يعني انت المانية. جاتني occasion déjà في فرنسا باش نديها انا بنت فرنسا وما ديتهاش. ما بغيتيش؟ ما بغيتش. اجي تصور معنا صاحبي، اجي سمك الله. اجي شوف الميكروفون. اجي جلس حدايا يا اخي يوسف، اجي صاحبي جلس حدا خوك. السلام عليكم. رجاوي ولا ودادي؟ رجاوي. Green Boys. Green Boys. تحياتي للراجل. سمك الله خويا يوسف. خويا يوسف شحال عندك في الغربة؟ غربه دابا 5 سنين. 5 سنين في المانيا كاملة ولا فين دوزتي؟ لا دوزت في طاليان وفي داير فهمتي، ما دارش بعد. المهم جولتي جاي. ندمتي جيتي المانيا؟ المانيا المانيا مليحة وما مليحاش. بحال اخي يوسف مزيانه فهمتي. الا جيتي النهار الاول جيتي عارف القانون ديالو وعارف كيفاش فهمتي، غتجي غتتبع طريق زوينة فهمتي، غتجي تقدر دير Ausbildung، تقدر دير هادي تقدر دير هادي. الا جيتي في الاول ما عارفش القانون ديالها كيفاش دير غتجيك صعيبة. ماشي غتجيك صعيبة، تقدر دير شي اغلاط وتندم عليه من تجيش عارف القانون ديالها فهمتي. فهمتك اخا فهمتي. وهي فهمتي هي مليحة وما مليحاش. احسن يطلع شي ديبلوم شي ما يطلعش خاوي راسو خاوي. يعطيك الصحة يعطيك الصحة. شي طلع شي بحرفه. الغربة شوف الغربة كاملة هي الحرفة، ما عندكش شوف الغربة لا شي حراك بلا ما تجي، جيب اما بحرفه كاع اللي شي حراك تكون عندك حرفه، ما عندكش حرفه وبغيتي تجي حراك بلا ما تجي، ابقى في بلادك. اللغة بعدا منك صح فهمتك. جي شي بوراقي غتلقى contrat، غتلقى خدمة، غتلقى دار، تلقى هادي فهمتي. اما لا شي حراك اخويا غتمحن ديال بصح فهمتي. وفهمتي، وتقدر كنتي الا كنتي كله وزهرة، فهمتي، كاين اللي كله وعقله، كاين اللي كيقدر يتمحن، كاين اللي كيخدم عقله، كله كيفاش كيدير، فهمتي. ماشي ما عمرك نقول لك خايبه، عمرك نقول لك زوينه، فهمتي. هي الغربة، هي الغربة من الاحسن، الغربة زوينة ولكن خاصك تعرف ليها. واحد السؤال اخي يوسف، انت ان شاء الله كتفكر تزوج مغربية ولا اوروبية؟ لا، نقاد اموري ونحس براسي à l'aise، ما خاصني شي خير. ولكن قال لك واحد المثل: تسبق الخضرة قبل ما تسبق القفه. كاين شي لا تشري الخضرة قبل ما تشري القفه. نيشان اخي يوسف، راه هذيك هي، فهمتي. تا تقاد امورك وديك الساعة راه حنا شوف سهل الله قديتي امورك، واش تديها المانية ولا تديها مغربية؟ عندها مغربية باينة، بنت البلاد باينة، مسلمة بحالي بحالها، خلقانه ولا خلقان البلاد؟ كتعرف الله، كتثقى فيك الله. وانت من هنايا تمشي تقال قدام مع هذا قدام مع هذا، وين اللي مسمار الدرب يدي تقبل البلاد اخي، مسمار الدرب يدي تقبل. نديو اخويا، نديو دريه بنت البلاد مسلمة، حنا بحالنا بحالها، وندير وليدات ونبقاو في طريق الله، وربي ان شاء الله يسخر لنا في القدام. امين. فهمتي؟ تحياتي للناس ديال الرجاء اخي يوسف. ديما Green Boys وديما رجاء، وتعيش فكرة. والراجا هي اللي كاينه في البلاد، والراجا هي اللي كاينه في البلاد، سمعتي؟ الراجا وفي بلاد. نقول لك واحد الكلمة، على الراجا. ما نقدرش نقول لك شي كلمة، ما نقدرش نقول لك شي كلمة على الراجا. عرفتي علاش؟ عقد الراجا كتحكي على المشاكل ديال الشعب كامل في بلادي ظلموني، وراجا هو فلسطيني، وحنا مع العرب كاملين. آيا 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 اللي عليك القلب حزين، آيا وين العرب نايمين، وديما راجا، والله يعلي الدرجة، الله يجعل ربي يحفظكم الدراري. اسمع، انت اللي في المغرب انك تطلع Ausbildung صاحبي، تطلع شي حاجة صعيبة، فهمتي؟ تطلع شي حاجة سهلة باش تطلع هنايا، تطلع شي حاجة اخرى. علاش؟ حيت الا بديتي شي حاجة سهلة يديروا لك العبودية، تولي تصبن تجفف تنقي وداك الشيء اللي كون بغينا نديروه في البلاد وفيه الفلوس. لا، حنا بغينا نجيو نديرو قيمة، نديرو اي حاجة، نقراو كلشي حنا باش نطوروا، فهمتي؟ Entwicklung صاحبي، فهمتي؟ قرا لك شي Ausbildung، فهمتي، haut niveau، وقرا خذ لك شي B1 B2، وفهمتي خرج contacter بنادم ان شاء الله ربي يسر. وحنا في الارما بغيتي شي حاجة جي ل Bahnhof كولن نعاونوك خويا، ما كاينش مشكل. شكرا بزاف اخوتي، الله يحفظكم. تابوناو كاملين، الله يحفظكم، بارطاجيو. الله يسلمك. واحد شي حاجة في كولن حنا هنايا. باربيكا.